وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال عبيد الله سمعت ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم أنه يقول كنت أنا وأمي من المستضعفين أنا من البلدان وأمي من النساء. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال ابن شهاب يصلى على كل مولود متوفى وإن كان لقية من أجل أنه ولد على فطرة الإسلام يدعي باباه الإسلام أو أبوه خاصة وإن كانت أمه على غير الإسلام إذا استهل صالحا صلي عليه ولا يصلى على من لا يستهل من أجل أنه سقط. فإن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه كان يحدث قال النبي صلى الله عليه وسلم ما من مولود إلا يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه كما تنتج البهيمة بهيمة جمعا تحسون فيها من جدعة. ثم يقول أبو هريرة رضي الله تعالى عنه فطرة الله التي فطر الناس عليها. وبه قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مولود إلا يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه كما تنتج البهيمة بهيمة جماعة تحسون فيها من جدعا. ثم يقول أبو هريرة رضي الله تعالى عنه فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله تعالى.